Hi, hello and welcome, ladies and gentlemen. معكم سباولي ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل نبداو المواضيع ديال هذا الفيديو الدراري، نشرح لكم concept خفا زربا. المهم ال concept وما فيه، حسبني انا عشيرك، حسبني صاحبك، حسبني الرفيق ديالك، العشيق ديالك، اللي كان. المهم اي حاجه تحنسرتي كدا ضربك بك الايام، ماشي نوصلك، ركبتي معايا، موضوع كيجبد الموضوع، دخلنا في مواضيع المهم موضوع concept عبارة عن محاكاة للمواضيع اللي كيتجبدوا في السياره، في طريق السياره. شتي المواضيع اللي كيتجبدوا في السياره، في طريق السياره، مواضيع فلسفية ما يمكنلكش تجيبها من شي بلاصة اخرى. عرفتي كتكون راكب مع مول الطاكسي، كيبدا لك بال format ديال الشيخ الطراكس، كيسالي لك بكيفاش كتصاوب ال nucléaire وشنو طرا في روسيا في 1918. راه داكشي فهمتي، الحماق الحماق. لهذا الدراري نطولوش الهضرة بزاف، غادي نبداو بشي مواضيع اللي المغاربة ما كيهضروش عليهم، شي مواضيع اللي انا كنعيشهم، انت كتعيشهم، وهو كيعيشهم، 99% ديال المغاربة كيعيشوهم، ولكن حتى واحد ما كيدوي عليهم، ما مأطرينش، فهمتي؟ مواضيع غير مؤطره، مواضيع غير مقننه، فهمتي؟ بطبيعة الحال هادشي اللي غندويو فيه ما كاين لا مصادر، ما كاين لا مراجع، ما كاين لا علوم، ما كاين حتى حاجه، فهمتي؟ اللي باين راه باين، راك كتشوف بعينيك، راك عارف اش كاين، اللي باين باين. دخلوا في داكشي ديال العلمانيه، داكشي ديال الحماق ماشي. المهم الدري دابا غادي حاجة غادي نبدا لكم بواحد القصة طريفه، ماشي قصة ولكن واحد الحاجة كتوقع لي انا و100% وقعت لكم حتى نتوما. منها وصلت لواحد الحاجه، اكتشفت واحد الحاجه. دابا انا الدراري عندي واحد المجموعة من الاصدقاء لا باس بها، والناس اللي كنعرفهم، وانا من الطبع ديالي كيعجبني نعطي compliment، فهمتي؟ ماشي غنشوفك مثلا ضرب شي حطه زوينة نعطيك compliment، مثلا شفتك شعرك ضرب شي تحسينه زوينة نعطيك compliment، يعني مجامله. يعني المجاملات كنعطيهم انايا مجاملات فابور، عطية المجاملات اصاحبي، عطية. بان لك شي واحد دار شي حاجة زوينة عطية مجامله، بان لك شي واحد كذا عطية مجامله، ودير الهضرة ديالي وسير تزلل بالبنات. وغندويك على لا صحابك، مشيت الزنقة ولا forme اصلا نضرب امك. المهم فهمني، انا اكتشفت بلي فما كنعطي شي واحد مجاملة كيتزنق وما ما كيقول والو، ماشي كيقول لي اما عندك وحده في جوج، اما يقول لي انت انت ما زوينش انت كذا هادي، ولا يقول لي انت واش وليتي gay، شنو الهضرة كتقول لي هاد الهضرة ما كيقولوهاش الدراري لبعضياتهم، ماشي لعيبة بحال هكا. فانا يعني ما فهمتش، قلت علاش زعما الناس واش كيحشموا، واش ما كاين عندهم ثقة في نفسهم ولا هادي. ما يمكنش، هو السيد كيثيق في نفسه، السيد ما كيتزراش، كيقولها ب10، ما كيحشمش، ما حشمش حتى من امو يحشم مني انا. فجاني هادشي هذا غريب، هذا الموضوع هذا to be honest جاني موضوع يعني اللي شوية غريب. ف غنكتشف انايا الجواب ديال الموضوع هذا النهار اللي غنتحط فيه انا، النهار اللي انا غادي نتحط فيه. فتحطيت في واحد الموقف اللي واحد الشخص جاملني، عطاني مجاملة على واحد الحاجه، فانا ما ماشي تزنكت، ماشي حشمت، ماشي ما عنديش ثقة في نفسي. الموضوع ما فيه ما لقيتش ما نقول، ما لقيتش ما نقول. السيد قال لي كذا كذا، ما لقيتش ما نقول له، نقول له قلت له شكرا، قلت له شكرا. موراها زاد مجاملة اخرى، غنقول له عاوتاني شكرا، ما جاتش، غنقول له نعرف شكرا، ما جاتش، ما كاينش. دابا انا عقلي دابا حيت اللغة ديالي الثانية هي اللغة الانجليزيه، عقلي بغى يجاوب بالانجليزيه، لحقاش مثلا شي واحد انجليزي قال لك شي compliment مثلا شي زوين كذا، تقول له thank you, I appreciate it, thanks for the compliments, you look good too, تقول شي حاجة بحال هكا ما تبانش cringe، تبان يعني اصلا بديك اللغة تبان هو هذاك، فهمتي؟ جاوني ديك الاجوبة ما لقيتش نجاوب، حاولت نترجمهم الدارجه، ما بغاوش يترجموا، ما جاوش. يقول لك يقول شي زوين، ما جاتش، فهمتي؟ ما خداماش. غنقلب لقيت المعجم ديال الدارجه، داك خونا اللي صاوب الدارجه، داك اللي كان محشش وجالس في شي صحراء وصاوب الدارجه، ما دارش اصاحبي في المعجم، عمر ما عطاه شي واحد شي مجامله، ما دارش هادشي هذا، ما داروش، ما دارش في المعجم شنو تجاوب على المجاملات. لهذا صاحبي كتلقى المغاربة عندهم اشكال، واحد كيعطيهم مجاملة كيبقى مزنق، ما كيلقى ما يقول، ما كيلقى ما كيعرفش. صراحة المغاربة عندهم نقص في المعجم اصاحبي. هذا اللي صاوب الدارجة والله حتى كان محشش، محشش خونا، ضارب شي كيسطير، جالس في شي صحراء، جاب شي دفتر، شي دفتر، شي هذيك الخشبة اللي كيقراو فيها القران، وجالس تيحفر وجالس تيكتب. عمر عطا شي واحد شي compliment، عمر شي واحد عزاه. انت كتمشي تعزاه صاحبي، كتمشي تعزي، كاين شي واحد كيقول لك مثلا كتقول له البركة في راسك. وكتسالى الهضرة، اش تقول له؟ كتلقى ما تقول، ما كتلقى ما تقول اصاحبي، عندنا نقص. اش تقول لخونا قال لك اصاحبي؟ اش تقول له؟ شي واحد جاي يعزك قال لك البركه، اش تقول له؟ الله يبارك فيك. اش تقول له؟ مبارك ومسعود. ما عندك ما تقول، ما كاينش، ما مسكين اللغة ما مقنناش. هادشي الميريكان ولا كيجي عندك في الكنازه ما كاينش داك البلعه ديال البركة، خونا ما كيلقى ما يقول، كيبدا يشروط، كيقول الله يبارك فيك، كتنوض تما قرباله. انا حاضر عليها هادي، انا حاضر عليها، حاضر عليها. ترى واحد السيدة مشات لواحد الكنازه واحد ختنا، اش باش تقول ليها؟ بسبب النقص اللي عندنا في اللغة ديالنا، قلت لها سيري سيري. دابا هي كلمت ليها واحد الشخص، قلت لها سيري الله يغطس عظمانو في الجنه، الله يغطس عظمانو في الماء الجنه. What the fuck is this؟ اختنا تشبطاش فيها، قالت لك كيفاش عظمانو؟ واش انا بابا يمشي بعظمانو، يمشي هيكل عظمي للجنة؟ انايا نوضو بلبلوها. واش اصاحبي روح طالع الجنة تقول له غطس عظمانو؟ كيفاش عظمانو؟ عظمانو فين؟ عظمان في الجنة اصاحبي؟ واش مريض؟ حاجة ما لقاش ما تقول مسكينه، بقات كتختار، اختار لقات هاد الجواب هذا. فكتلقى ما كاينش شي اجوبه يعني متفق عليها. في امريكان متفق على الجواب واحد، مثلا في الكنازه كتمشي كتقول له كتمشي عند خونا كتقول له my condolences، he was a good guy، he was كذا، he was كذا، فهمتي؟ هكا تعازياتي، هذا الرجل كان رجلا جيدا، هذه كان صديقي هذه. هذاك اللي قدامك ما عندوش، ماشي ضروري يجاوبك، فهمتي؟ ماشي ضروري يجاوبك، يقول لك فهمتي، thank you هذه، thank you، he was a good man too. شوية تهضروا على خونا هنا، لا ما تبارك الله، الله يبارك فيك، اش قلتي؟ الله يبارك فيك، وانا كتعزيني واش الله يبارك فيك؟ واش هادي؟ واش هذا عرس؟ واو واو هادي، واسمعي لي انايا، وبارك مسعود. كيفاش بارك مسعود؟ وانت واش كتنوض بالباله وبالباله، كتحشم، بنادم كيتحشم. في العراسات ما كنعرفوا ما نقولوا، في الجنازات ما كنعرفوا ما نقولوا، في السبوعات ما كنعرفوا ما نقولوا. ما هضره وحده كدور معممه في العيد، وقسما بالرب لا بنادم كيبقى عايش يلق في العيد، وتبارك وبارك ومسعود وتعيد وتعاود وهادي ومشي نعجاوب هادي وهادي وشبع وتذبح وتعاود وهادي، بدات تشلق، فهمتي؟ مع داك كتسلم، اصلا الهضرة ما كتسمعش، شيلق شيلق، وبنادم محشم والعذاب وبنادم معذب. علاش اصاحبي؟ علاش الدولة ما ديرولناش شي معجم هكا، شي معجم جديد فيه اجوبه على داك الشيء اللي كنعيشوه في حياتنا؟ وانا صاحبي شي واحد خصو يقول لي شكرا، خصني نعرف شنو نقول له. عاد راه قلت له، لا قال لي شي واحد شكرا، قلت له لا، لا شكرا على واجب. كتجي حامضه، كتجي مبلوزه باللغة العربية الفصحى. واش دابا انا نمشي عند قزار؟ حط راسك في بلاصة القزار. دابا نمشي عند قزار، قلت له دير لي رابعه ديال الدجاج، ودير لي رابعه ديال الدجاج، قلت له شكرا، يقول لي ولا شكرا على واجب. ما جاتش قزار يقول لك لا شكرا على واجب، خصو يقول لك شي حاجة في الاخر. مساكن اش كيستعمل المغاربه؟ شنو كيستعملوا؟ كيستعملوا انا نسميهم، خصني نعطيهم شي سميه، نعطيهم كلمتي التلبيق الدينيه. كيجي يقول لك، كتقول شي حاجة يقول لك الله يعاون، قال لك، يقول لك الله يحفظك اخويا، الله ينورك، الله يجزيك بالخير. اي حاجة تقولها له، تقول السلام عليكم، يقول لك عليكم السلام، كي داير اخويا؟ لاباس؟ الله يحفظك اخويا، الله ينورك. انا سولتك اخويا واش لاباس؟ ناس في امريكان كتقول له how are you doing، يقول لك I'm doing fine، I'm doing good، I'm doing horrible، I'm doing miserable، whatever. يقول لك اخويا، تقول الله يحفظك، الله يجازيك، وانا كنسولك انت كي داير، انت تقول الله يحفظك، الله يجازيك. وين اخويا؟ مبروك اصاحبي على الطوموبيل، الطوموبيل جديدة خديتي، مرحبا بك، الله يحفظك اخويا، الله يجازيك، الله ينورك. تقول لي بحال هكا صاحبي؟ قول لي yeah، thank you، I got it for whatever dollars and whatever. دوي معايا صاحبي، تقول الله يحفظك، الله يجازيك. صاحبي تبقى تلبقني انا بهاد الكلمات هادو، واش مريض انت ولا مالك؟ واي حاجه، اي حاجة تسولها، اي حاجة تهضر فيها، الله يحفظك، الله يجازيك اخويا، الله يكور، الله يكرمك، الله هادي، الله واحد خرج من الحبس، واه ونورتينا، توحشناك، والله يحفظك اخويا، الله يجازيك، وكل شيء صافي، الله يحفظك، الله يجازيك. لبق في كل اي اللي جا، الله يحفظك، الله يجازيك. ما عندناش اخويا كلمات، ما عندناش. انا خويا كنتحشم تلقاها، فهمتي؟ لهذا بسبب هذا الموضوع هذا كتلقى المغاربة كيلجؤوا لصاحبي، كيلجؤوا للغة الفرنسيه، وهذا ما يجعل هذا اكثر سوءا واكثر عبطا واكثر سخريه. Mais bon, beaucoup de, mais bon, c'est mon Dieu, les fils, les bah, shut the fuck up اصاحبي، shut the fuck up. ما بقيتش بهادشي الفرنسي اصاحبي، ما بقيتش تمشي. دابا اش خايل معايا صاحبي؟ تخيل معايا جد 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 جدك البربري ابو الحنيفه، ابو الحنيفه، هذا كانوا كيسموا ديك الاسماء، ابو الحنيفه الامازيغي البربري. اخونا صاحبي اش كان كيدير اصاحبي؟ خونا راه كان كيشد السهم باش يبدا. يبربر في الجيش الفرنسي فاش كانوا كيغتصبوا لامو اختو قدامه، كانوا كيضربهم بالسهوم. تخيل معايا تجي انت تهضر بالفرنسي وكتفتخر، كتفتخر فخور فخور اخي. لا ماشي غير زعما لبقتيها وحشمتي على عراضك وكذا، لا فخور، سمعتيني، فخور فرحان فرونسي انا. Shut the fuck up اصاحبي. وهاد بنادم نهربوا شوية من هادي، هاد النقص اللي عندنا في اللغة ادى بنا للجوء الى اللغة الفرنسية لملء الفراغات، وهذا اللجوء للغة الفرنسية ادى لواحد الحاجة كبار من هادشي هذا. بنادم ولا كيدوي فرنسي ولا كيتعتبر ذكي، كيحسب راسو ذكي، كيحسب راسو intelligent. Mais bon, mais oui, mais chanson, mon Dieu. كيحسب راسو intelligent، كيحسب راسو ذكي. وهل دوا معاك فرونسي وما جاوبتيش، مكلخ نتايا، انت راك انت الطوموبيل هادي اصاحبي زلاق زلاق الدراري الشا زلاق. جيني بنادم ولا تيحسب راسو راه ذكي الا كان كيهضر باللغة الفرنسية. ودابا نعطيكم انا غير مثال سكت بيه كاع صحاب الفرنس وكذا وكيهضروا فرونسي كيسحبوا راسهم intelligents. دابا اخي ديالي، دابا انت الا جيتي عندي وقلتي لي دابا انا ما كندويش بالفرنسي يعني انا مكلخ، وانت كدوي بالفرنسي يعني انت ذكي، اذا الا جبت لك شي واحد مغربي كيهضر بالهنديه وانت ما كتهضرش بالهنديه يعني انت مكلخ، هو احسن، هو ذكى منك ياك، وياك نفس ديك لغة ياك نفس ال logique. انت كتهضر بالفرنسي وانا ما كنهضرش بها يعني انت ذكي عليا، يعني واحد كيهضر بالهنديه وانت ما كتهضرش بها يعني هو ذكي عليك، اولا هذه ما كتعجبكمش هذه. ولا واحد كيهضر على سبيل المثال بالسويديه، واحد كيهضر بالالمانيه يعني ذكى منك. لا نفس ال logique حنايا كي جاتك هذه. فلا لا لا ما مشاكل اصاحبي، مشاكل. فانايا دابا عندي واحد الخوف، عندي انا واحد الخوف، ما باغيش نتزوج انا امراة مغربية. علاش فاش كتزوج امراة مغربية تهضر معاها ماشي مغربية بالضبط، تكون مغربية تكون كتهضر مثلا غير بالانجليزية ما عنديش مشكل، very awesome، ما نهضرش كاع معاها بالدارجة كاع، اش دارجه لغة ومحدوده ومحددة. ودابا انت مزوج بمرشكال، دابا تخيل دابا انت مزوج على سبيل المثال ولا مصاحب ولا whatever، جيتي بحال هكا عند الانسة ديالك اش تقول لها؟ ما بغيتي تغازلها مثلا، عرفتي الغزل بالدارجة المغربية راه ابشع، التقيؤ قربت التقيؤ. اش تقول لها؟ واه كنبغيك انا، صافي تحدات، صافي بغيتي تفنن شوية تقول لها كنعشقك، ما جاتش، كنعشقك بحال شي بربري شهواني، ما جاتش. كتقول لها كنحبك انا، انت بحال شي قمر في حياتي، اقسم والله التقيه، هذا هو التعريف ديال التقيه اخويا. انا ما باغيش المغاربة ما تغزلوش بالدارجة، الله يرحم الوالدين، علاش نقادو التغزل ماشي ديال الدارجة. هذاك اللي صاوب، انا قلت لكم اللي صاوب الدارجة راه كان محشش وجالس في واحد الصحراء، في واحد الكتلة، في واحد الهضبه رمليه، وكان هاز حجره هنا، وكان هاز اش كيقولوا داك المرض ديال اللي كيقراو فيه المسد كيقراو فيه القران، كان كيحفر وكتب المصطلحات، ما محشش ما ديوش عليه. فالاصدقاء ما تغزلوش اخويا، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. اش كتلقى مثلا، كنشوفوا هذه كثيرة مثلا في المغرب، كتلقى مثلا فاش شي واحد كيبغي يقول je t'aime ولا كيقول I love you ولا شي حاجة، حقاش كنبغيك حامضه صاحبي، ما جاتش. انا قلت لكم هذا اللي صاوب ما عندوش مع الصواب، ما عندوش مع هادشي هذا. ف نصيحة، علموا اولادكم السباحة والرمايه وركوب الخيل ولغة ثانية. انا هذه زدتها واخا بدعة، بحال شي لحايه يقول لك بدعة وكذا، ولكن ماشي فهمتي، المهم concept راه باين. انا بغيت نزيد هذه من عندي، ما عندها حتى شي علاقة. انا هذه وكان الرسول عاش في هذا العصر هذا، حتى هو كان غادي يقدر الموقف، فهمتي، كان غادي يقدر الموقف. اصلا الرسول ماشي ضد اللغات، مش عارف هو كان كيهضر باللغات وكذا. المهم في الاصدقاء خصنا شي حل، ولكن المشكلة الحل ما غاديش نلقاوه، فهمتي، الحل ما غاديش نلقاوه. دابا بحال مثلا دابا حاليا شي في ميريكان واحد اللغة اللي غنية بالمفردات، غنية كافياهم. وخا هكا كتلقى كل مرة كتلقى شي كلمة تزادت عندهم، كلامك كيتزادوا عندهم. المغرب عمرك ما تلقى شي كلمة تزادت، وعمرك تلقاها نفس الكلام غدا بعدو بعد بعدو بعد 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 بعدو بعد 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 بعدو بعدو بعد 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 بعدو. ما كاينش عندنا دابا ال clavier مثلا، ال keyboard شنو هو بالدارجه؟ تخيل معايا شي واحد حبو ما عمرو قرا، عمرو عرف، بغينا حنا لوحة هذا ال clavier بالدارجه، شنو لوحة المفاتيح؟ ما جاتش. ال souris شنو؟ ما كاينه ال souris، ما كايناش. كاين البيرو ما كاينش. شنو هي la table؟ الطابله شنو هي؟ شنو هو؟ ما كاين، ما عندناش اسماء، ما عندناش. لما كتبغي تشرح شي كلمة كتقول لك هذيك اللي دايرة بحال هادي، وهذيك اللي كنلقاوها في هذا، وهذيك اللي كان. ما عندناش كلام اصاحبي، راه مشكل. ف الله اكبر. نتمناو من القدام شي يوقع شي تغيير. جينا دابا كاع سبحان الله، فاش كتعطيني دابا شي واحد شي compliment كنبقى ساكت، كنبقى نشوف فيه، فهمتي؟ هذا حل الدراري. شوف، الا كتجي انت مسكين في حالي، وانت ولد الوقت وهادي، انت عندك اشكال، كنصحك بقى ساكت. ما احسن صافي، شي واحد شعرك زوين بقى ساكت، كاين شي واحد شكرا بقى ساكت، عادي، بقى السكوت يعني هو لغة الحكماء، فبالاحسن بقى ساكت. وهنا نكونوا دريسينا الفيديو، ف نتمنى الدراري تكونوا استفدتوا شي حاجة وشي امسية جميلة ان شاء الله. كان معكم سباولي وما تنساش عشيري subscribe، ما تنساش صاحبي like. والله اكبر، الله حافظ، الله حافظ، الله حافظ، ناري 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 ناري، حافظ الله، حافظ الله، حافظ الله.